خالو خالو. ايه شو؟ خد كل. صحة خالو، ما بدي، صايم. خد كل. خالو انت بايام السنة ما اجيتوا طعمتني، هلا عم تفوقني مشان تطعميني؟ خد كل. خلص خالو هات، هلا باكلها. خالو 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 خالو. ايه ايه. هذا هيثم ضربني. هلا هيثم ضربك اليك؟ ايه ضربني هيك. انا ما سألتك شلون ضربك يا لعم. يا ربي دخيلك. بسم الله، انت شو طلعك لفوق؟ هذا خالو. يعدمني خالك. تعي تعي، كل العالم تكبر الا خالك بيصغر. تعي يلا يا رب. خرب بيتك، انت شو طلعك لفوق؟ هذا خالو. تعا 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 يعدمني خالك، تعا. ربيع، لك ربيع. ايه علينا بنخلص من اولاد اخته بيجيني ابي. تفضل. لك انت حمار، انت فيك مخ؟ حدا بحط اولاد اخته فوق بركي وقعوا من فوق؟ والله يا عمي انا ما بفهم، يلي بده يجيب اولاده بده يدير باله عليهم. شوف ما بتحكي ولا حرف على اختك مشان ما اقص لك لا لسانك، ها بضل اولادنا هدول. خلص ماشي، طيب امرك. هيثم هيثم تعال نطق الباب ننقص خالو. ماتى ماتى. اهرب اهرب. اخوي عامر اركب الخطر الله لا. شوفي شو صار يلعن. انا عايز اروح عند ربنا وقت انا ممكن احلل نفسي. اللهم صبرك يا روح، اللهم صبرك يا روح بس. تهلى تهلى. بيتك انت وياها شو عم تسوي؟ لك ابي مالك شايفهم عم يحرقوني؟ اولاد بدها تلعب لك ابي يعني. احا يعني اذا اولاد بدها تلعب بيحرقوني بتكون مبسوط انت هيك؟ لا تخاف على حالك، ما راح يصير لك شيء، ما راح تموت. طيب ماشي. امسك امسك هيثم، تمسك هاي، تروح لعند جده، تمام؟ تمسك هيك كبه على وشه، ايه؟ روح. لا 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 لا، كبوا عليك مي، يلا اولاد بدها تلعب. هذا انت وراها يا كلبه يلعن. يلي محب النبي. الله اكبر. لك مو انت لازم تلبسها هاي اختك. انت ما دخلك، انت تقوم. خلص روح صلي، شو ما بدك تصلي صلي. الله اكبر. كأنه في ريحة شويط. خلو خلو هيثم حرق الغرفة بلداها. يلا عن جد يا رب دخيلك. شوف نعم. لك شو عم تساوي؟ شو عم تساوي؟ طلع طوبيا ودهيلة ونهدى ورداني. هدى برداني؟ انت مو حتدفي بس هدى، رح تدفي الأمة العربية كلياتها، حرقت البيت، ليش وشك كله شحار؟ حبك تحورني. حب شحورك ومتاع، والله مكورك هالولد. يلي محب النبي.